وهددني تهديد كامل. عافية مروتك كرار، خلصني، لان اني شلون تقول اذا اهلي شافوني راح يقتلوني خلاص. يا طلابه محمد يمك مقضية لو ما مقضيه؟ والله مقضية جوا العالك، ما مقدمه. كفو منك، ما تقصر. اكو بنيه ناشر صورتها ورقمها محمد. ما عندي صور لها من على الشباب ابوها. شلون ما عندك صور وهسه قاعدة تدعي تقول عنده ما صوري؟ عندي صور لها، ايش بيك؟ ولك ليش تكذب؟ وكان والله ما عندي صور. كتم. دعت ما عندي صور. وكاسة دزولي غرزة دزولي. جا طه منين جاب صورها؟ طه اذا مو انت مودي لي اياها، مودتك اياهن. الله يساعدك طه. بعد وقتك ليش تعرض عرض عرف كس لا يوم لا. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هلا وشلونكم، شعشوع عبد البصرة يحييكم. تقرير شفتوا في بداية المقدمة، شفتوا هذه الفتاة كيف تطلب المساعدة، وشفتوا التهديد، وشفتوا الفضايح والصور. اليوم مو فضيحة قائد، اليوم إنسانية وشهامة وضمير ورجولة كرار ديالى مساعدة هذه الفتاة. هذه حقيقة كرار ديالى، هذا أصله وهذه غيرته وهذه شهامته، طلبت الفزعة من عنده وكيف عمل وكافح وجاهد حتى وينمسح صورها من التليفون. ابن تكريت محمد. طبعا راح نشوف ونشاهد كيف كرار عمل وخطط حتى ينمسحن صور هذه الفتاة اللي طلبت من عنده المساعدة بالتفصيل الممل من محمد التكريتي. نشوف اللي تحدثنا عنه في تفصيل ممل مع كرار ديالى وأن عودة. طبعا السلام عليكم يا قلبي. اكيد المتحدث والمتكلم شخصين ورسمين، كرير المجرم 313 الملقب سبع العرب سرسر العشيرة ابن ديالى يا عمري. اكيد كرير الخزعلي وماك غير يا قلبي. تحياتنا لكم عالم الواتساب وتحياتنا لضلوعنا داخل برامج التواصل الاجتماعي يا قلبي يا عمري. اكيد ايش عدد من الناس يحب كرير باضعاف يا قلبي الناس المبعوصه من كرير، فالمبعوص مني انا كاتله بن علي. تحياتنا لجميع الضلوع يا قلبي في كل الاماكن يا عمر. انتم احب اليوم اراويكم فد شغله. طبعا اجتني بنيه طلبت الفزعه بعلي، فكتبت على رقمها طلبت الفزعه، وهسه راح اسمعكم يا عمري. ما اريد اخلي حتى رقمها يطلع بالتصوير، فتحياتنا لكم يا قلبي. البنية ولد مهددها اسمه محمد بن تكريت يا قلبي، فماخذ رقمي من احد اصدقائي داخل البي، يقول لي هو ابراهيم شعشوعه بن البصرة باعص الباشات وكاتل القادة بن عالة يا عمرو، ضلع ابو شوارب ابن الحسينية وضلع كرير ابن دياله يا قلبي. فالبنيه طلبت ان اخلصها من محمدين، انا شلون اخلصك بالله؟ فقلت لها بشري اللي اقدر عليه ما اقصر بي وانا بخدمتك تدلل. فاكيد كرير ابن دياله جسر للطيبين بعلي بيناتنا العباس يا عمري. خلنا نسمعكم، تحياتنا لكم. شلون صعد بصورتي برقمي فدوة. طبعا انا بعد ما صعدت اتصال وياها يا قلبي وقلت لها تدللي، انا طالع واجب وبنرجع من الواجب انا بخدمتك نسولف انا وانتي بالموضوع وتدللي. فالمهم لحت وصرت اخر شيء رديت عليها يا قلبي، وهاي بصماتي. عافية، انت كرار اسمك كرار واني مرتك، خلصني. محمد التكريتي صاعد برقمي بصورتي. يا قلبي انتم ما اريد نطول عليكم المقطع. هو صاعد بصورتي وبرقمي وهددني تهديد كامل. عافية مروتك كرار، خلصني، لان اني شلون تقول اذا اهلي شافوني راح يقتلوني خلاص. يا قلبي انتم. يعني شلون تقول انا ضايجة، يعني ما اعرف شو اسوي. اخذت رقمك من ابراهيم من البصرة، قالوا بس كرار يخلصك. حلو يعني عافية كرار، شلون خلصني لو لا؟ وصاعد بصورتي برقمي، ما اقدر كل شي اسوي. عافية رجاء فدوى القلب. طبعا البت اسمها شهد بنت بغداد ومعروفة من افراد البيجو يا قلبي. تهديد كامل هددني وفاتح شاشة مال انا، يعني شلون تقول انا ما عبالي هو يجي طلع انسان فاشل. بس عافية رجاء خلصني، ما اقدر كل شي اسوي. كرراني شلون تقول انت اخويا وانت تخلصني ما. بس عافية لازم تخلصني من عند كرار. بعد ما طلبت الفزعة من كرار ديالى هذه الفتاة على محمد التكريتي، راح تواصل كرار ديالى وحصل على رقم محمد التكريتي وتوجه الى محمد التكريتي وخابره مخابرة هاتفية. انا وانتم خلينا نسمع شنو صار بينه وبين محمد التكريتي وبعدها نرى عودة. الله يساعدك. الله حيهم. شلونك؟ زين؟ والله بخير الحمد لله، انت شلونك؟ بخير اذا انت بخير. هي طلابه محمد يمك مقضية لو ما مقضية؟ والله مقضية جوا لحالك لا مقدمة. كفو منك ما تقصر. اكو بنيه ناشر صورتها ورقمها محمد، شهد اسمها. لا عندي صورة لها، انا بالاخير عندي رقمها. اسمعني، اسمها شهد بنت بغداد. اعرفها. زين ليش ناشر الصورة والرقم مالتها محمد؟ ما ناشر صورتها والله ما ناشر. لا ناشر، شلون ما ناشر؟ كان البنية سجتني تبكي. والله ما ناشر، تحتهم ما ناشرت، ما عندي صورة. يا اخي هسه محمد يعني قوموا البنية بالنسبة لها تجي تتبلى عليك لو تفترى عليك يا محمد. احنا كلنا احنا عندنا خوات وعندنا مثل ما يقول شرف، والشرف مثل القزازة عزيزي. زين انت بالنسبة لك من مهددها بالصورة وبالرقم وناشرها، يعني ما تجي تتبلى عليك. والله ما عندي ترى. كان شنو رقمها؟ لا صورتها ما ناشرها، باحتمال رقمها ناشرها على العالم. يا اخي هاي بصماتها موجودة عندي، هسه اجت تبكي ما ادري منين ماخذه رقمها، اخر شيء قالت لي اخذته من ابراهيم شعشوعه بن البصرة. والله كرار والله العظيم ما عندي لا رقمها لا صورة لا عندي شيء وياها، قلت لها عوفينا نروح نتوكل. محمد شوفها بنفسك بعرضك قبل ما بالنسبة لنا نسويها ويا عراض الناس، واحنا بالنسبة لنا اكبر من هذا. ابو جاسم ارجع واقول لك عراض ناس هذه، فاليوم اللي يشوه عرض الناس باكر من الله يوجه الانسان يشوه لعرضه. فاخوي اللي اريده من عندك اذا عندك صورته اسمعني. والله ما عندي شيء. اسمعني خل اقول لك شغله، هسه احنا صعدناها بالمكالمه ما صعدت، هي تدعي ان ناشر رقمها وصورتها وانت تقول والله ما عندي بس رقمها. فاخويا والله ما عندي بس رقمها، والله بتاعت امي وابوي. هسه ماكو مشكلة، اذا عندك رقمها فرقم البنية امسحها من يمك ولا تظل تهددها وين ما تشوفها، فخلي نشوفها برواحتنا. كيف تجيب لي فرق؟ تجيب لي فرق على البث ما تطردهم يوميا. المهم عزيزي هنا راد كرار ديالى يقطع الشك باليقين تماما. صعد الفتاة وصعد بالتكريت محمد. خلينا نشوف شنو دار بيناتهم بالمكالمة. بس سكت مروحك. محمد تسمعني؟ اسمعك كرار. محمد الصور مال البنية اذا عندك امسحهن بلا مشاكل. ما عندي صور لها من على الشباب ابوها. شلون ما عندك صور وهسه قاعدة تدعي تقول عنده صوري؟ ولك ليش تكذب؟ اقول لك محمد شا طه منين جاب صورها؟ طه اذا مو انت مودي لي اياها مودتك لك اياهن. انا ما صدقني اني انزل هذا سالفة ترى يغلط طه، غلطت علي مرة قال بس لا محمد التكريتي اذا صعدت طه كرر صعدت استلم محمد التكريتي اني قال صعد افق يولي الصور، قال محمد التكريتي دز البصمات مال محمد التكريتي، قال انا اثق بيك دزيتك الصور مقاطع. تمام ما محمد اسمعني. محمد باع خليني اقول لك شغله، كنت ما روح تشهد. خليني اقول لك شغله، بلي التجاوز وبلي هاي باع، ترى البرنامج مال البيق كفيلك العباس ما اكو واحد بالبيق اذا مو عدد اقرا له. محمد واتهم ماتين صورك عندي. محمد اسمعني خلني اقول لك شغله وانت كنت مروحك، بس كنت مروحك. محمد خلني اقول لك شغله، باع البنية انا بالنسبة لي جتني وكله بسببك. واكو تصوير يثبت ان جتني البنية ومصوره وداق رابط باليوتيوب، وهسه انا قاعد احكي وياك وفاتح تصوير قدام العالم. باعوا يا وليد، محمد تكريتي قاعد يهدد بالبنيه هو وطه صاحبه على مود صور. محمد هاي قدام التصوير، وهذا رقم تليفونك طالع، الصور تمسحها مال البنية ورقم التليفون مالتها لو لا؟ ولك بابا ما عندي شيء لها. لا تقول لي مالي شيء لها، امسح الصور مالتها. محمد هذا طه منين جاب الصور مالتها؟ الصور مالتها عندك شلون وصلت الطه؟ انا ما عندي صور لها. صعد لي طه هنا، صعد لي اياه، صعد لي خلي. مثل ما شفتوا من نزل من المكالمة ابن تكريت محمد. خلينا نشوف البصمات اللي دارت بينه وبين طه ابن تكريت. والله العظيم عيب عليك، قسما بالقرآن عيب عليك. انا غير اعتبرتك اخويا، والله العظيم اعتبرتك اخويا وهيك هزك النصر. يلا شوف شغلي اخيرا. بدي بس يلا شوكي يا شباب، شوكيت مالتي صاير حديدة. يا اخي لحظة محمد، بس خلنا نحكي ويا الولد. الله يساعدك طه. بعد وقتك مش تعرض عرض عارف كس لا هي مال امك كسه ناچت ام اقول لك هسه محمد ماكو مشكلة، محمد كان حبيبها وبعرها، انت ليش تنشر مقاطعها بالبرامج الاجتماعية؟ انا عارف كسه اذا هي اثنين كان شعله ناچت امي. حلو زين، انت هسه قاعد تبصم لها على الواتساب ويلا طوبز ويلا ما اعرف شنو، مو عيب هذا الحكي طه؟ وانت شكو المحامي مالتها؟ يا اخي انا مو المحامي مالتها، انا اختك من الناس، اذا تجيني هسه وتقول لي كرار اريد مساعدتك هم اساعدها. ابن ابن الحيوان بعلى رحم اماتكم اغتصبه، دين على ابوكم يا ابو شرفكم، بعلى امهاتكم انيكها، اطيازتكم اشققها بعلى، طبلكم للغربيه مصلخ النسوانكم بيناتنا العباس، خواتم ماتكم انيكها، وهذا تصوير، هذا لابقك بتصوير ورابط، خواتم ماتكم لانيك انت ومحمد، وهاي ارقامكم بيناتنا العباس، وهسه يوصلكم الرابط مناويج واعلمكم شلون تهددون بنات الناس. تم الدعس كل من محمد التكريت وطه التكريت على يا السبع العرب كرار دياله، اكيد اخوه ابو شوارب ابن الحسينية، واكيد خالص لسان القادة شحشوعان.